السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله باذن الله كما وعدتكم ندير واحد البيتزا بلا باط ديالي بالطريقه ديالي تحت طلب واحد العدد ديال المتتبعات ديالي طلبوها مني مباشره، وقلت علاش لا نشاركها معكم. ونتمنى باذن الله قبل ما نبدا الفيديو فضلا منكم وليس امرا ما تنساوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. بالنسبه للبنات لاباط البيتزا تجي غزاله بالطريقه اللي تشوفوا ان شاء الله باذن الله ولا تشاهدوها معايا في هذا الفيديو بطريقه مبسطه وسهله. نتمناها ان شاء الله باذن الله تنال اعجابكم. وندوزو مباشره المقادير. بالنسبه للمقادير عندي هنايا توتال 500 غرام ديال الطحين، انا درت فيه 400 غرام ديال الفورس و100 غرام ديال الفينو. اللي بغى يدير الفورس كامل ممكن، اللي بغى يدير نص فينو ونص فورس كان احسن. انا بغيت نديرها غير ندخل فيها غير واحد شويه ديال الفينو تتجي احسن، يعني الفورس كل ما كان فيها اكثر تجي احسن. بالنسبه دايره فيها نص كاس من الزيت مخلطها انا زيت بلديه وروميه، دايره معلقه ديال السكر سنيده. هنا عندي معلقه ديال السكر سنيده كبيره، وهنا عندي معلقه صغيره ديال الملحه. عندي 2 معلقات كبار ديال الحليب مجفف. عندي واحد شويه ديال الزعتر، هو ما خصوش يكون هكا مطحون، يعني يبقى هكاك يحكوه غير بيديكم. بالنسبه لي انا عندي مطحون ما عنديش البديل. عندي معلقه صغيره ديال الخميره المعجونه. بالنسبه للبنات المقادير سهله. ملاحظه البنات اللي ما بغاش دير الحليب المجفف ممكن تحذفوا ودير الحليب العادي السائل. لما كانش الحليب السائل ممكن البنات تعوضوه بجوج فرماجات، 2 فرماجات عاديين. نولي ناكد ونعاود 2 معلقات الحليب غبره بالنسبه لنص كيلو. الا ما كانش عندكم الحليب غبره ممكن تعوضوه بالحليب سائل. الا ما كانش الحليب سائل ممكن تعوضوه ب2 فرماجات. بالنسبه للبنات العناصر تنجمعها بالنسبه لي انا، سمحوا لي تنجمعها بالماء حسب الخليط. قبل ما نعجن غادي ندير هاد العناصر كلها مزيان. نخلطها هي الاولى، مسائل ناشفه هي الاولى نخلطها. نزيد عليها الزيت، من بعد ما خلطت العناصر كي قلت لكم البنات مزيان تنعجن بالماء عادي حسب الخليط، بحال تنعجنوا الخبز العادي ديال الدار. بالنسبه لاباط البيتزا البنات كل ما ارتاحت كل ما تجي احسن. راه كل ما ارتاحت هي ابتداء من 2 ساعات حتى الليله كامله وهي في الثلاجه تتخمر. في الثلاجه تدار في اناء وتنغطيوها بالسلوفان وتنخليوها ابتداء من 2 ساعات المكانه البنات. كل ما ارتاحت كل ما كان احسن. اللي كان مزروب تيخليها 2 ساعات المكانه في الثلاجه وعاد تيمشي يعجنها تجي احسن البنات. من بعد ما عجنت العجينه ديال البيتزا
صبحات لي في هذا الشكل. راني تلكتها واحد شويه. بالنسبه اللي عندها العجانه كاينه ممكن تعجنها بالعجانه كان احسن. غادي نخليها تروبوزا واحد ساعتين د المكانه ابتداء. كي قلت لكم البنات ساعتين د المكانه في الثلاجه حتى الليله كامله كان احسن. بالنسبه لي ضيق الوقت غادي نخليها غير واحد ساعتين تروبوزا في الثلاجه وغادي نجبدها عاد يمكن لي نخدم بها. نغطيها كي قلت لكم لابده ونخليها حتى ترتاح وتخمر. البنات كيف قلت لكم من بعد ما عجنت العجينه خليتها ترتاح ابتداء من ساعتين لما كانوا هي في الثلاجه. وممكن كي قلت لكم متاكد ممكن تبات ليله كامله في الثلاجه غير ما تديرولاش الخميره بزايد. تديروا يعني كيلو ولا نص كيلو ديال الطحين. يعني ما تتعمروش ديك المعلقه الكبيره. كيلو ديال الطحين تديروا معلقه كبيره وكيلو ونص كيلو تديروا له معلقه صغيره. تثبت خلاص في الثلاجه تجي غزاله لا باتت. وابتداء من ساعتين المكانه خصها ترتاح في الثلاجه ضروري. ومن بعد ما تديريها على شكل ليبول هكا تخليها على الاقل واحد 10 دقائق ترتاح على باش تنزل البنات. دابا انا 500 غرام خرج قسمتها على 4. دابا غادي نشكلها بالمواد اللي نعمر بها البيتزا. ندير كلشي خضر في خضر وندخلو الفران. والبيتزا البنات راه الفران ولا بات هما اللي تيزينوها زائد الفرomage. يعني بالنسبه عندك لاباط الفران الفرماج. اما المواد اللي تدار في قلب منها تتبقى دائما اختياريه. ندوزو لاباط. البنات كي قلت لكم درت لاصوص طوماط. انا لاصوص طوماط كانت عندي واجده. نهار اخر باذن الله غادي ندير لكم لاصوص طوماط ديالي. هذه راني خادماها بطريقه عاديه. بالنسبه للفرomاج نديرو لابده موزاريلا كانت عندي يعني عندي غير شويه وجامده. انا غير بغيت نتقاسم معكم البيتزا بحكم ان واحد الاخت طلبت مني لاباط. والموزاريلا ما عنديش بزاف وملي تكون جامده ومجموعه في شي تتجمع بهذا الشكل ماشي بحال تكون طريه. بالنسبه لاصوص الطوماط كي قلت لكم حصه واحده اخرى ان شاء الله نديرها لكم. تندير انا الفرomاج هو الاول من التحت يعني من فوق من لاصوص الطوماط. وبالنسبه باش ما بغيتو ديروها البنات تديروا اي واحد بغى شي حاجه. بالنسبه لافارس كانت تكون هي تتكون يعني بالذوق ديالكم. بالنسبه لي انا دابا عندي كفته غادي نديرها بالكفته. درت واحد شويه ديال البصله شحرتها ما نديرش بزاف غير واحد شويه. انا واحد الصديقه ديالي تتاكد وتعاود ديري لنا لاباط البيتزا وبغيت نتقاسمها معكم. ودرت لاباط البيتزا تجي غزاله. انا تندير كلشي خضر تنعمرها بهذا الشكل. بالنسبه لي ما تيبغيش البنات البصله ما يديرهاش. اللي ما تيبغيش الفلفله ما يديرهاش. اللي ما تيبغيش الكفته كذلك ما يصوبهاش. راه بالنسبه اللي تيبغي يعمر شي حاجه في البيتزا تيديرها. راه لاباط خصها تكون زوينه وخصها بدا الفرomاج موزاريلا فيها بزايد. وتيخص الطياب يكون الفران سخون. ما يمكنش يكون الفران بارد لحقاش الا كان الفران بارد تيبسها. نتمنى باذن الله لاباط باش نخدم نجربوها وتعجبكم. هذاك هو الفضل. بالنسبه للزيتون هذا ماشي الزيتون هي عادي بلدي ديال الدار هو اللي واجد. ملي تنكونوا في الدار حنا تنقضيو واش ما كان.
ندير شويه ديال الكفته. راه غزاله البنات، خصوصا تديروا الفرomاج تديروه من التحت، تيكون من فوق لاصوص طوماط تيعلكها وتجي لاباط غزاله. بالنسبه للكفته ماشي ما نديرش بزاف، غير شويه. نزيد واحد شويه ديال الفرomاج الاحمر، لحقاش الفرomاج موزاريلا تيعطي التعليكه، والفرomاج الاحمر تيعطي اللذه. دائما الفرomاج الاحمر البنات يعطي اللذه حسن، ولكن الموزاريلا هو مول التعليكه. ندير واحد شويه ديال الزعتر. بالنسبه للزعتر كاين اللي تيديروا في لاباط بزايد وما تيديرش الزعتر كاع فوق البيتزا. بالنسبه ليا انا تعجبني البيتزا فوق منها شويه ديال الزعتر. دابا البنات غندخلها للفران. البنات من بعد ما طابت البيتزا ديالي، ها النتيجه دغيا تطيب وتبارك الله تجي غزاله كي قلت لكم. شوفوا لاباط ديالها كيف من التحت كيف طايبه. هانتوما البنات تجي لاباط غزاله وراه طايبه من الداخل، ولاباط رقيقه وتجي رائعه. نتمنى باذن الله تجربوها وتنال اعجابكم. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله. خليك في دارك تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.